مرة أخرى أعزائي المشاهدين، وما زلنا في تغطيتنا لزيارة الأربعين الإمام حسين، ومعنا الآن من الطائفة، من أخواننا الطائفة المسيحية من دولة إيران. حجينا السلام عليكم. عليكم السلام. حجينا، شلون شفت زيارة أربعين الإمام حسين؟ السلام عليكم. السلام عليكم. إن جاك شلون أقول ما أدري. أنا لبيك يا حسين لبيك. يعني أنا سامع، أنا وايد شايف بالتلفزيون، بس مو صار عندي، صار يعني شو، بس اليوم اول مرة دا اجي، يعني صدق يعني شفت، يعني مش اقول لك بعد، احنا مسيحيين، يعني هواية يعني احنا نحب الحسين، احنا نحب العباس، وان شاء الله انا بعد كل سنة اجي، يعني ما اقدر ما اجي. حجينا، وفي دموعك هاي دموع غالية، دموع اكيد دموع العشق الحسيني، ما الذي تقول خدمة اهل البيت وخدمه المواكب الحسينية الان منتشرين على طريق يا حسين؟ كلش زين، يعني كلش زين، يعني هواية قدروني، هواية قدروني، هواية يطلبون يعني احترام، تقدير، يعني طول عمري لسه ما شايف، يعني انا قالوا لي ما اصدق، بس شفت قدام عيني. دا اروح الكربلاء بعد. ان شاء الله. شكرا جزيلا. انا هواية اشكر الناس مال كربلائيه، مال النجفيه، الكم تلفزيون، راديون، من كلكم انا هواية يعني، بس انا اندعي لكم، بس اندعي لكم، انا ما اقدر اسوي وياكم شكل، بس اندعي لكم. شكرا جزيلا. مع هكذا دموع العشق الحسيني من كافة الطوائف الحسينية، وأيضا شفنا أخونا الحجي من الطائفة المسيحية، وتابعونا في لقاءات أخرى إن شاء الله.